قناة السويس من أكثر الممرات المائية التجارية ازدحاما في العالم. 7 أيام متلاحقة جعلتها في صدارة الأخبار، فحالة ترقب وقلق رافقت سفينة شغلت العالم. إيفر جيفن اسمها، تشق طريقها انطلاقا من الصين نحو روتردام في هولندا، في رحلة تعبر فيها مياه 5 دول. تصل قناة السويس في 23 من شهر مارس آذار الجاري، وبسبب رياح عاصفة تجنح في المدخل الجنوبي للقناة. يستنفر الوضع هيئة قناة السويس. يحول مسار الإبحار إلى المجرى القديم للقناة التي يعبرها نحو 12% من حجم التجارة العالمية. وفي الوقت نفسه يبدأ تعويم السفينة بمشاركة 8 قاطرات عملاقة. يتواصل الحفر حول مقدمة السفينة، فيما تتفاعل أسعار النفط ارتفاعا في نيويورك ب5%، فقرابة 2 برميل من النفط تعبر القناة بشكل يومي. في اليوم الثالث لجنوح السفينة انخفاض المد البحري ليلا يبطئ جهود تعويمها. تعلق هيئة قناة السويس حركة الملاحة مؤقتا، قائلة إن 13 سفينة وصلت من بورسعيد، لكنها تنتظر في البحيرات لحين تعويم السفينة. تصف الشركة المالكة لإيفر جيفن الوضع بالصعب، وتأسف للإزعاج الذي سببته الحادثة، لكنه لم يكن مجرد إزعاج، فقد توقف نبض واحد من أهم الممرات التجارية في العالم، مسببا ازدحاما غير مسبوق وتأخيرا للشحن البحري في العالم. يتم الحديث إزاء هذه التطورات عن تكدس نحو 200 سفينة شمال القناة وجنوبها وفي منطقة البحيرات. وفي اليوم الرابع تعلن هيئة قناة السويس اكتمال 87% من عمليات التجريف عند مقدمة السفينة الجانحة، لتعلن لاحقا الشركة المشغلة للسفينة فشل جهود إعادة تعويمها. إنه اليوم الخامس، السبت 27 من مارس آذار. تقول هيئة القناة إن أعمال الحفر أسفل إيفر جيفن انتهت، وإن محاولة جديدة لتعويمها ستبدأ بمساعدة 9 قاطرات عملاقة. في اليوم السادس ظهرت بارقة أمل مع الحديث عن نجاح في تحريك محدود لمقدمة السفينة. تم رفع نحو 27 ألف متر مكعب من الرمال بعمق 18 مترا. حل اليوم السابع، يعلن عن نجاح في تعديل مسار السفينة بنسبة 80% وفق رئيس هيئة قناة السويس، لتبدأ مناورة لسحبها وتعويمها باستخدام 10 قاطرات عملاقة تقوم بالعمل من 4 اتجاهات مختلفة. تحركت السفينة باستخدام محركاتها إلى منطقة البحيرات، لتعلن هيئة قناة السويس استئناف الملاحة في القناة بعد إعادة تعويم السفينة الجانحة.